وسار القوم برأي الحسين والأسرى من رجاله. فلما قربوا من دمشق دنت أم كلثوم من شمر وكان من جملتهم، فقالت له لي إليك حاجة. قال ما حاجتك يا ابنة علي؟ قالت إذا دخلت بنا البلد فاحملنا في طريق قليل النظارة، وتقدم إليهم أن يخرجوا هذه الرؤوس من بين المحامل وينحونا عنها، فقد خزينا من كثرة النظر إلينا ونحن في هذه الحال. فأمر في جواب سؤالها أن يجعلوا الرؤوس على الرماح في أوساط المحامل بغيا منه وكفرا، وسلك بهم بين النظار على تلك الصفة حتى أتى بهم باب دمشق، فوقفوا على درج باب المسجد الجامع حيث يقام السبي، وذلك في اليوم الأول من شهر صفر. قال الراوي وجاء شيخ ودنا من نساء الحسين وعياله، عليه السلام وعياله وهم في ذلك الموضع، فقال الحمد لله الذي قتلكم وأهلككم وأراح البلاد من رجالكم وأمكن أمير المؤمنين منكم. فقال له علي بن الحسين يا شيخ هل قرأت القرآن؟ قال نعم. قال فهل عرفت هذه الآية؟ قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. قال الشيخ نعم قد قرأت ذلك. فقال علي عليه السلام فنحن القربى يا شيخ، فهل قرأت في بني إسرائيل وآت ذا القربى حقا؟ فقال الشيخ قد قرأت. فقال علي بن الحسين فنحن القربى يا شيخ، فهل قرأت هذه الآية واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسا وللرسول ولذي القربى؟ قال نعم. فقال له علي بن الحسين فنحن القربى يا شيخ، فهل قرأت هذه الآية إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا؟ قال الشيخ قد قرأت ذلك. فقال علي عليه السلام فنحن أهل البيت الذي خصنا الله بآية التطهير. فبقي الشيخ ساكتا نادما على ما تكلم به، والتفت إلى زين العابدين وقال بالله عليك أنتم هم؟ فقال الإمام إنا لنحن هم من غير شك وحق جدنا رسول الله، إنا لنحن هم. فبكى الشيخ ورمى عمامته ثم رفع رأسه إلى السماء وقال اللهم إنا نبرأ إليك من عدو آل محمد من جن وإنس. ثم قال هل لي من توبة؟ قال نعم إن تبت تاب الله عليك وأنت معنا. فقال أنا تائب. فبلغ يزيد بن معاوية حديث الشيخ فأمر به فقتل. قال سهل بن سعد الساعدي خرجت إلى بيت المقدس حتى توسطت الشام، فإذا أنا بمدينة مضطردة الأنهار كثيرة الأشجار، وقد علقوا الستور والحجب والديباج وهم فرحون مستبشرون، وعندهم نساء يلعبن بالدفوف والطبول.
فقلت في نفسي ألأهل الشام عيد لا نعرفه نحن. فرأيت قوما يتحدثون فقلت يا قوم لكم بالشام عيد لا نعرفه نحن. قالوا يا شيخ نراك غريبا. فقلت أنا سهل بن سعد قد رأيت محمدا صلى الله عليه وآله وسلم. قالوا يا سهل ما أعجبك السماء لا تمطر دما والأرض لا تنخسف بأهلها. قلت ولماذا؟ قالوا هذا رأس الحسين عترة محمد صلى الله عليه وآله وسلم يهدى من أرض العراق. فقلت وعجبا يهدى رأس الحسين والناس يفرحون. فقلت من أي باب يدخل؟ فأشاروا إلى باب الساعات. فبينا أنا كذلك فرأيت الرايات يتلو بعضها بعضا. فإذا نحن بفارس بيده لواء منزوع السنان عليه رأس من أشبه الناس وجها برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ومن ورائه نسوة على جمال بغير وطاء. فدنوت من أولاهن فقلت يا جارية من أنت؟ فقالت أنا سكينة بنت الحسين. فقلت ألك حاجة إلي؟ فأنا سهل بن سعد ممن رأى جدك رسول الله وسمعت حديثه. قالت يا سهل قل لصاحب هذا الرأس أن يقدم الرأس أمامنا حتى يشتغل الناس بالنظر إليه ولا ينظروا إلى حرم رسول الله. قال سهل فدنوت من صاحب الرأس فقلت له هل لك أن تقضي حاجتي وتأخذ مني 400 دينار؟ قال وما هي؟ قلت تقدم الرأس أمام الحرم. ففعل ذلك ودفعت إليه ما وعدته. قال الزهري لما جاءت الرؤوس كان يزيد في منظرة له على جيرون فأنشد لنفسه وقد سمع غرابا ينعب. لما بدت تلك الحمول وأشرقت تلك الشموس على ربا جيروني نعب الغراب فقلت صح أو لا تصح فلقد قضيت من الغريب ديوني. واستشهد نارك مثل الوداع اسود